قصيدة بعنوان كلنا صف واحد، كتب كلماتها الأخ شعيب خالد العبدي من أبناء محافظة إب مديرية الشعر، يناشد فيها جميع مديريات إب لتوحيد الصف، وكما هي أيضا تضامنا مع أسرة الفقيد الشيخ صادق أبو شعر، كما يناشد فيها القضاء في تعجيل الحكم على الجاني. أداء الشاعر أبو الضياء سيف الزكري، تسجيلات أنغاميري. صادق في لواء بكامل، كلنا صوف واحد سلم ولا وقتال. شوف بداعي والنكف بالأرض فجر زلازل في سبيل والكرامة، كل ما دوي مزال. كلنا صوف ما به تفرقة أو تخاذل، كلنا شويخ صادق بالجنوب والشمال. يا رجال والشعر بعد الفقايد والمناضل، شد والعوزم والهمة بالدرب والنضال. أصلنا وواحدي والدم نفس والفصايل، ربط الدوام يجمع عم واخوه وخال. صاحبي وابن عمي في صفوفه والأوائل، والنسب والبزير زحي والخاله والعيال. يا رجال والوفايا صانعين والجمايل، تكاتوا بالوحدة نهز والجبال. لعنبه موان سعيل التفرقة والتفاشل، والقضية والحقيقة واضحة ما وش خيال. بلغوا كل مسؤول من يحل والمسائل، كل من له وصله في حل هذا والسؤال. طالبوا وجلس الدولة بتسلوي مقاتل، شيخنا ذوي قتل بالغدر والدوام مسال. حكم للدوام مطلبنا وتنفيذ عاجل، حكم للدوام مطلبنا وغيره ونحل. إن تم والقصص بالحكم من صوف وعادل، وإن ما توم الإعدام النهاية والنكال. من لواء بكامل بان شد والقوافل، للما يدوي واحنا صادقين ذوي الفعول. والقسم عاد نصب والباطل، لو فنينا وضحينا بكل والجمال. عدل القوافل الجمال وافوي وجامل، لنا وايا والبحر قاتل بحق والنصال. بعد سفكة والدماء ما حد عن الحوق غافل، كلنا موانئها بالموت والاعتقال. يا جميع والقبايل والجنود والبواسل، من قاتل شويخنا بالقدر دم وحلول. يا محافظ
والرسايل من سافك دوام صادق نشنقه والحبول والصلاة والسلام بالخاتمة ما شاء النسابل تبلغ الماء واصطفى المختار بدر والكمال تبلغ الماء واصطفى المختار بدر والكمال